يعني أنا أعرف يعني رجل رحمة الله عليه، رحت أزوره في المحل بتاعه في رمضان في الشتاء. فالمهم لقيت عنده بطانية، قال لي دي بطانية وبر إسباني وبتاع، وأنا جبتها يا أخي الجو وردي جدا وكده، وهتغطى بقى، تغطى بيها وتلف بقى وتدفى وبتاع والكلام ده. الكلام ده كان العصر، والله العظيم بات في قبره. الله أكبر. ده اللي ما لحقش يتلفع بالبطانية ويتدفى بيها بات في قبره. يعني بعد ما أنا تركته بحوالي نصف ساعة مات، دفنوه بعد العشاء. فأنا عايز أقول يعني الإنسان قبل أن يكمل كلمته ربما يموت. ما مضى من عمره كما مضى من يومه، اللي قبل كده اللي هو أمس يعني. نعم. فما مضى من يومه الآن اللي هو عايشه الآن يشبه ما مضى من أمسه، نعم. وما يأتي من يومه الآن يشبه ما يأتي من غد. إذن هو لا يملك إلا اللحظة التي يتكلم فيها أو النفس الذي يتنفسه. فهذه حقيقة عمر الإنسان، النفس الذي يتنفسه هذا الإنسان، مش إن هو لسه قدامه أيام ويؤمل دنيا لتبقى له كما قال سيبويه. لما يعني سيبويه أنت عارف مات شابا، يعني مات سنه كم 30 سنة، حوالي 32 سنة تقريبا يعني. فلما يعني نام على فراش الموت أنشد قائلا: يؤمل دنيا لتبقى له، فمات المؤمل دون الأمل، حثيثا يروي أصول الفسيل، فعاش الفسيل ومات الرجل. الله أكبر.